الحمد لله ولي الصالحين رب السماوات والأرض وما بينهما رب العالمين. هو أول ليس قبله شيء، وآخر ليس بعده شيء، وظاهر ليس فوقه شيء، وباطن ليس دونه شيء. يعلم السر وأخفى، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. لا تواري منه سماء سماء، ولا أرض أرضا، ولا جبل ما في وعره، ولا بحر ما في قعره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، إمام المتقين وسيد الأولين والآخرين. بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة وعبد ربه حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوها قبل أن تزنوا، فإنه أهون عليكم بالحساب غدا أن تحاسبوا أنفسكم اليوم. فإن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. وتزينوا للعرض الأكبر، يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. قال الحسن البصري: المؤمن قوام على نفسه، يحاسب نفسه لله عز وجل. وإنما خف الحساب يوم القيامة على قوم حاسبوا أنفسهم في الدنيا، وإنما شق الحساب يوم القيامة على قوم أخذوا هذا الأمر من غير محاسبة. عباد الله، إن من حكمة الله تعالى أن قدر للإنسان أنفسا ثلاثة تتناوب في اعتراضه بين الحين والآخر ما دامت روحه في جسده، بحسب ما يمتلكه هو لها من التمكن بذاته، بين نفس أمارة بالسوء، وأخرى لوامة، وثالثة مطمئنة. ولأجل أن يكون المرء على بينة من أمره وأين يقع هو بين تلك الأنفس الثلاث، كان لزاما عليه أن يفتح بابا مهما يقبح إغلاقه فضلا عن قبله بكلية. يتمثل ذلك الفتح في مبدأ نقده ذاته ومصالحتها ومكاشفتها، ليدرك مكان من الخلل فيصلحها بالنفس اللوامة، ومكان ومواطن الصواب فيبكيها بالنفس المطمئنة، فيكون بكلتا النفسين قد ضيق الخناق على النفس الأمارة بالسوء، فلا تصل إلى ما كانت تصل إليه قبل نقده ذاته ومحاسبتها بكل تجربة. إن نقد المرء ذاته من أمل المهمات وظيفة، وأجرائها شجاعة، إبان ثقلها على نفس المرء، وما يتبعها من كسر كبريائها وأطرها على الصواب أطار، لأن بها تصحيح